Yo, السلام عليكم les BCA, راكم bien؟ اشرف is back. واخيرا رجعنا بالسلسلة اللي كامل تحبوها واللي هي قصة تيك توك. وقيل حسب لهم اشرف نساهم وحبس هاد la série. والله ما نحبس، والله ما نحبس. المهم خوتي، اليوم نسحق الدعم اللي jamais شفته في حياتي. بارطاجيو هاد la vidéo في كل بلاص وهبطوا لتحت، كثرونا les j'aime، واللي راه جديد ويشوف فينا نقول له راك مراطي بزاف، abonner وفعل الجرس باش يوصل غير جديد. هيا ما نطولوش عليكم بزاف، نبداها. ربي والوالدة نتمشى وحدي، ما عنديش بوطه العبدي وهي يا. حبيبنا، الا راهم خاطفينك ولا غمس برك نفهموك. انا ما فهمتش علاش فيديو كامل هو حابس، كان غير درت فوتو حطيت معاها اغنيه، علاش عييت روحك هكا؟ mais بالك صاحبو حشاها له وقال له روح نصورك، حتى لقى روحو دايرينو في تيك توك. صاحب الحال، صاحب الحال. شنو هذا، عرس ولا واش خوتي؟ هبل هبل هبل. وصاحبو هذا على راه شادو، خايف يطاكي الناس واقيل. انا تبان لي العروسة كان معاها مقبل، هي تزوجت وهو راح لعرسها. سعدك تزوجتي يا اختي. معليش معليش حبيبي، خيرها في غيرها، وان شاء الله تكبر وتنسى. من التبهدله اللي درتها في هذا الفيديو ما شكيش تنسى. شباب وقلوش لا دايما هلوش. يا ماشي انوش يعطوني. لا لا، غير احبس احبس، غير رجع الاولى خير. قالوا ماشي انوش، هي صح ماكش انوش parce que تبان واحد خباش، وزيد تاع la taille ما نهضروش هنا، قاستها الغنية parce que ما عندكش taille الله يبارك. واللي عجبتني في هذا la vidéo هي انه كرشو هي ثاني حبت تبان معاه. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من ما على باليش الا ما نتوما كيما انا، mais ما فهمتش علاه كي شفتو جا في بالي هذاك اللي تنمروا عليه في الافلام. تخيل عزيزي المشاهد تكون مريح في شمبرتك تتفرج ولا ما على بالش واش تريح دير، ومن بعد تبدا تسمع في الخبيط، انت ما تعرفش واش كاين، ومن بعد يولي سكان، حتى فجأة كي تخزر من جهة الخزانة تخرج لك هذه المرأة. انا واحد من الناس نرمي روحي من الطاقة normal. بصح استناو استناو جماعة، شكون شاف هذاك البنادم اللي في المراية راجلها ولا ما على باليش شكون؟ حبيت نعرف برك هذاك ما محله من الإعراب. يا اخي عباد يا اخي. Hello everyone. So awesome. Wow. Wow, it's so good. Normalement بال claquettes عباك بال 44 للوجه شغل غريلو. بابا بوي. شبي جدو هذا تقول مسكون الله يحفظنا ولا ما على باليش وش به. قال له so awesome so awesome، ما وانت من الذبان لا يدور بك، باين ريحه العرق راه يتفوح منك. يا خو حاب تبان سيكسي ولا واش؟ وزيد تهدر anglais، يا الله يحفظك ما تزيدش تهدر بها يا خو، parce que تبان handicapé. Déjà انا من الاول حسبتك من ذوي الاحتياجات الخاصة. منين تعلمتها l'anglais هذه؟ قول لي برك، الهنود ما يهدروش هكا. Wow, it's so good. مبسوطة انك معه؟ طب شوفي شو راح عليكي. بكرة تشوفي صورتي تعيطي ومع غيري كده تتمرمطي ارخص نفسك تتصيطي. هذا وجهه معقول والله موجود، تقول حبه تاع بتنجل. انا ما فهمتش واش راح عليها، عندها الحق تروح وتخليك هذه، و bien sûr تكون مبسوطة مع هذا اللي راهي معاه. تجيني هكا بالكوبا تاع دورة، شكون راح تندم عليك انت يا رحم بابك؟ ايه يا صح، تندم على اللي كانت معاك من قبل. وانا مش زعلان، والله انا مش زعلان. Mais اسمح لي يا اخو، سلف لي غير شوية من الثقة تاعك نروح نترشح بها للرئاسيات. نسقسيك حاجة، قول لي برك شكون تعلم فيك الحفافه؟ بلا توسويس، انا نقصر معاك دوره. صاحبي. Deuxième fois. وانا مش زعلان، والله انا مش زعلان. خوتي علاش تبعتوا لي في هذا la vidéo؟ ياك حكيت عليهم هذه المخلوقات في فيديو فيه ربع ساعة على القهويين. ننصحكم تروحوا تشوفوها، وما عرفتش انا واش درت في حياتي باش نشوف العشق القهوي هذا. معلي كي شتا حسبات لي مراة، mais كي شت l'Air Max اللي لابسها الحمد لله عرفتو بلي راجل. mais كيفاش تما جايب الجبة تاع ما على باليش شكون، اختو ولا يماه، ولبسها بلا حتى حشمه غير باش يقتلنا بالفكاهه الغامله تاعو. دوك تسمى هربنا من الشط غير باش ن éviter صحاب الحركات الاكروباتيه، زادوا تبعونا للروشيات. الواحد يروح يعوم في الروشيات يلقى التهريج هذا قدامه، عيب ولا غير عيب؟ ما خليهاش في خاطرك. بغرير بغرير، سمعتيها؟ نعاودها لك، بغرير. كبير قتلتنا بال cringe تاعك. وقيلا نعداني mais sérieux خو، حاسب بالك راهم يشوفوا فيك تضحك، يا راهم يضحكوا عليك يا البغوير. ما تنساش المرة الجاية تقولنا روراوه باش نحطك جزء واحد اخر تاع قصف تيك توك. لا خوتي فهموني ولا غير sérieux، هذه مرا ولا راجل؟ زعما تكون مرا كي تشوف la taille والملامح تاعها ولا تاعو تقول راجل، الانوثة كاينه غير في هذاك الشعر. بالك تكون من هذوك الناس. لا اسمح لي، mais عندها رجل اكثر من تاع ماميدو وجماعته. Oh my God. وما فهمتش علاش كل ما تجي ندير فيديو تاع تيك توك نصيب des cartes mémoire قدم طايحين، mais مزية ومزيه ربي فيهم فيديوهات تاع مولاها. Bon خوتي اللي عرفوا ولا يبعث له هذا la vidéo باش يجي يدي carte mémoire تاعو. تبرا بصح تطول، بصح كي تبرا تبرا مريض. هنا بانا فرحان كي تكاليفينا la Coupe du monde تاع 2010. المهم حبيبنا ما تنساش كي تجي 2022 تقول بالماضي يرد بالو من الكاميرون في دقائق توالا. الراب شنو هاد العباد؟ ربي وكيلو اللي قال لهم بلي تيك توك فيه الدراهم، سيرو كان ما نشوفوش هاد المخلوقات. اي احبس احبس، عاود شو هذه اللقطة؟ بصح بيناتنا خاوتي جابوها في رواحهم. جاو يديروا فيديو شباب حتى لقاو رواحهم عند اشرف بيسيه. على بالكم خاوتي انا ما نحبش ندير دراري صغار في الفيديو تاعي، نخاف يلحقهم la vidéo يتعقدوا كش ما يديروا في رواحهم، يعودوا ياكلوا حبه حلوة حارة ولا شيبس حار. لا sérieux، نصيحة مني ليكم كاخ كبير، ما تزيدوش ديروا فيديوهات هكا مع الراي، au moins ديروا غنى تاع طيور الجنة. شوفوا الفيديو كيفاش يخرج وردوا لي الخبر في les commentaires. انا الجزائر ذوقوني ما تنسوني. ولا غير مخك يحبس. هنا كنا لحقنا la fin تاع هذا الفيديو خاوتي. اذا كان عندكم فيديوهات هكا تاع قصف راكم تعرفوا بعثوهم لي في الانستغرام، parce que même تماك راني ندير فيديوهات تاع قصف. اروحوا كامل abonnez وما تنساوش تبارطاجيو لنا la vidéo مع كامل صحابكم. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وسلام.